روح روح وكل. يا محمد، محمد يا محمد. الله. نضربوهم بال live. Oui. عندي وقت ما لافيتش. اطلعوا اطلعوا اطلعوا، كما يقول هذاك تاع اسمه. اطلع اطلع. اطلع اطلع اطلع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، صحة فطوركم للجميع. نضربوا بكم دورة خفيفة كما يقولوا، مادام راهي شتا تصب والغاشي ما كاش، نديروا بكم دورة في المحل. راك تهبني بالجلابيب تاعك ام انس، الله غالب الله غالب الله غالب، عاشق للجديد، يحب الجديد، يحب اللباس الشرعي، لازم جديد لازم. خويا عندك ستار تاع القفل؟ ستار تاع القفل عندي كاين. كاين هكذا تاع la fermeture تاع تريتقات. خمار شرعي وحده شحال يتباع؟ Bon راكي فكرتيني برك في الخمار الشرعي. الخمار الشرعي هاوليك، قصدك فولار جلباب هذا تاع ثلاث طبقات، هذا راه فيه هذا ال rose، فيه ال bleu roi bleu roi، وفيه ال noir، وفيه هذا الكروفات، وهذا vert militaire، وال rouge وال orange هذا وال vert. هام ليك هذو اللي قعدوا فيه les couleurs تاع ثلاث طبقات، تاع ثلاث طبقات يدير 250، 250، 250، 250. Bon نوريكم هذا الموديل الرائع هذا، الله يبارك عليه ما شاء الله. Déjà انا درنا لكم فيديو عليه ونزيدو نعطوه لكم مليح، موديل في المليح الله يبارك. موديل هاجر 230. الموديل هذا ما شاء الله عليه بالنسبة اللي يحبوا يلبسوا الحجاب الشرعي مع الإزدال. نعطيكم la finition تاعو، شوفوا الله يبارك la finition، la finition ما كان لا تشوف كان لا تشوف كامل ال simple طول. اخي الكريم بالعقل برك، بالعقل دوك نروحو لكم بالعقل. هاوليك ما شاء الله عليه هذا رائع جدا جدا جدا. يجي حجاب من تحت، هاوليك حجاب من تحت، حجاب والإزدان، ويجي طويل. يعني خدمناه بالقماش فرواسي، mais خرج خير من البراده ب7000 خطره. رائع جدا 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 وفضفاض، رائع جدا وفضفاض، و les couleurs اللي فيه كامل شابين، كامل شابين هامليك، كامل فيه ال noir، فيه ال bleu nuit، فيه les couleurs كامل الله يبارك. هذا بالنسبة للحجاب الشرعي مع الازدال نتاع الله يبارك. وين المحل؟ المحل هذا راه في عين بسام زمالة ولاية البويره، عندنا توصيل لجميع الولايات، جميع الولايات، جميع البلديات، جميع الدوائر. وكاين هذا اللي حطيناه قبيل، هذا اللي حطيناه لكم قبيل، متكون من ثلاث قطع، متكون من ثلاث قطع. La finition الله يبارك كالعادة كما عودناكم. Les couleurs راه فيه الله يبارك، les couleurs راه فيه كامل شابين، كل موديل راه فيه les couleurs الله يبارك. معنا كل واحد رانا دايرين له كيما نقولوا نسيو كيفاش نلبوا الاذواق تاع الناس كامل. محبي قطعه واحدة رانا دخلنا هذا ان شاء الله باذن الله. الا كفانا، الا كنا من الاحياء غدوه نحط لكم les photos تاعو. قطعه واحدة هاوليك، قطعه واحدة في الشباب ما شاء الله عليه. بزاف اللي داوه عجبهم، هذا اللي داو منه كامل عجبهم من ناحية la finition. Les couleurs فيه الله يبارك، les couleurs تاعو كامل شابين الله يبارك. هامليك ال mauve، ال grenat، ال noir، ال marron، bleu nuit. صح فطوركم الله يسلمك، مرحبا بالجميع. Bon simple، simple ما قعدوناش بزاف les couleurs، simple خلاصنا les couleurs، ما قعدناش هذا، ما قعدوناش les couleurs بزاف. انا كي نقول لك ما قعدولناش les couleurs بزاف، puisque موالف نجي، موالفين عندي في الحانوت فايته 50 لون، ما قعدولناش بزاف، قعدولنا حوالي 21 والله 20 لون هكذاك. هذا بالنسبة لل simple. Bon وين نزيد نروحو؟ كاين الموديل هذا تاع البارح اللي حطيناه البارح، الجيب تاعو فيه طبقات، الجيب تاعو فيه طبقات ما شاء الله عليه، ثاني الله يبارك عليه. L'essentiel راه عندنا السلعة، كاينه السلعة راهي متوفرة. Bon موديل مروه بزاف اللي وصلونا على موديل مروه راهو متوفر، انا déjà حطينا لكم les photos عليه. موديل مروه هذا الموديل الرائع، هذا موديل قمة الله يبارك عليه. هاوليك انواع الخمارات الشرعية. الخمار الشرعي عندنا هذاك باك اللي وريته لكم قبيل تاع ثلاثة، هذا ثلاث طبقات، هذاك اللي راه متوفر دوك. هذا بالنسبة لموديل مروه. موديل مروه هذا يجي la cape تاعو الفوقانيه، الازدال الفوقاني يجي في القماش la crêpe، شوفوا ما شاء الله من الخلفية تاعو قماش la crêpe، والحجاب يجي في البراده، والحجاب يجي في البراده. راه كاين في ماشي bleu nuit، كاين في الموطارد هذا، وكاين في ال bleu roi، كاين في الباج، وكاين في ال grenat. هاهم لك les couleurs اللي فيه، يعني ما شاء الله عليه، ما شاء الله ما شاء الله. الموديل هذا تحفة. دوك نوري لكم موديل ارابيس. يجي مبليسي هنايا، يجي مبليسي. هاوليك الموديل انابيس، هذا هو. Les couleurs تاعو همليك، les couleurs تاعو كامل شابين الله يبارك، كامل شابين les couleurs، كامل شابين. L'essentiel السلعة راهي متوفرة، السلعة راهي كاينه، راهي بقوة. موديل حسناء بلون، موديل حسناء بلونين، شاهيناز الالوان المتوفرة. شاهيناز خلصنا ما بقاش، شاهيناز بقالنا في ال grenat هذا. شاهيناز بقالنا هذا في ال grenat هذا، bleu nuit وال mauve وال bleu ciel وال jaune، هذو اللي قعدوا لنا خلاص. موديل ماريا بلون واحد، موديل ماريا بلونين، راهي متوفرين الله يبارك. اي والله les couleurs. محبي الجلباب بالحجاب، عندنا موديل أصالة هذا ما شاء الله عليه، يجي بالحجاب، يجي large عريض. موديل حسناء خلاص. موديل حسناء بقى هذا في grenat، وبقى في ال vert، وبقى ال bleu nuit. في ال deux couleurs خلاص بقى هذا والموف هذا، خلصنا هذا حسناء خلاص. مورا العيد ان شاء الله يتوفر، مورا العيد ان شاء الله باذن الله يتوفر. هاوليك bon حبسنا في موديل أصالة. شاهيناز وريناه، رانا دايرين les photos، رانا دايرين les photos عليه، رانا دايرين les photos عليه وريناه مليح. هاوليك موديل شاهيناز، هاوليك يجي هكذا، هاوليك يجي فيه deux bandes هكذا de côté قلمونه. والقلمونه تاعو هاوليك كيما راكم تشوفوا ما شاء الله عليه. La finition تاعو الله يبارك ما شاء الله، la finition تحفة. ما فيه العفسة هذه اللي شبحاتو. هذه العفسة مشبحاتو، هذه اللي قدام. Bon ال modèle مرضعة و modèle crêpe راهم 200 mille باك، راهم promotion 200,000. موديل تين هنا راه متوفر. واش نزيدو لكم؟ محبي الجلابيب بال cagoule، كاين هذا موديل اسيل المغربي، كاين هذا موديل كوثر بالحجاب، هذا يجي بالحجاب. هذا يجي بالحجاب، تحفة ما شاء الله عليه. كاين هذا حجاب الإسدال ثلاث طبقات. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. ينورنا وينوركم. واش نزيدو لكم؟ قطعة واحدة هذا وريناه. الماليزي، الماليزي ان شاء الله مورا العيد يتوفر، ما بقاولناش فيه les couleurs بزاف، مورا العيد ان شاء الله باذن الله نوفروه. الماليزي هذا واش قعد فيه les couleurs؟ هذا بالحجاب من تحت، ال simple تاع القفله، هذو les modèles. L'essentiel اتهلاونا في روحتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.